الجامعي ارحل. ها الجامعي قال لكم ها انا رحلت، انا مشيت. العام اللي فات قال لكم اسيدي انا مشيت في حالي مزيان. دابا جاو واحد المستثمرين على راس ديالهم هو السي بوزوبع، جاو باش ياخذوا الفرق. باش كتشوف هاد المستثمرين وداك الشيء، جاو خذوا الفرقة على اساس انهم غادي اصلاح داك الشيء اللي كان دار اسماعيل الجامعي. باش كنجيو نشوفوا ارض الواقع، انا بعد فاش قالوا لي راه داروا 14 انتداب و la masse salariale 2 المليار و800، نفس الفيلم اللي كان عند الجامع. كانوا كيحيحوا على الجامع، الجامعي زدتي لينا، فعلتي لينا. في الاخر رجعوا لنفس الفيلم، 2 المليار و400 ولا ما عرفتش 2 مليار و500 la masse salariale ديال اللعابه وداك الشيء. الطاقم التقني حضر 400 حتى هو. داروا في نفس الفيلم اللي كان فيه الجامعي. سبحان الله العظيم. مزيان، الجامعي فاش مشى خلى لهم 500 ديال الجهه، 400 ديال الجامعة ما كانتش دخلات لا 500 ديال الجماعة و400 ديال الجهة و400 ديال الجامعه. شحال فاش كيكثروا عليا 400 وداك الشيء كيدخل لي الشكلي في العكلي، ما كنبقاش نحسب مزيان. 400 و400 800 و500 هي شحال؟ هي مليار و300. مليار و300. مليار و300 خلاها. مزيان مازال بوريكا كانوا عاطينو 800 باش يبيعوا 800، قال لهم لا، انا غنمشي، يجيو اللي غيجيو دبروا راسهم، من ما نبيعش انايا. عطاوه 800. مزيان، خلاه بوريكا والجناتي والبداوي وبوريكا حطوا la résiliation ديالهم وخلص 300 مليون باش ما يريزيليوش. مشاو فابور تاهم. ها هو خلص 300 وخلى مليار و300 و 800 ديال بوريكا، خلى واحد 2 المليار والصرف، وقال لهم ما كاينش مشكل، انا غادي نمشيو ونخليو الماس. جاو هاد المستثمرين، واحد منهم راه هو اللي كان ماس لاعبه demi-finale ديال كاس العرش وناض كيريب الحسن الثاني وكيحيد ال gazon وريبو ودقدقو. ها هما دابا ما عندهم فين يترينيو، ما عندهمش فين يترينيو. الماس الحسن الثاني سدوه، وسير قلب على فين تريني، ما كاين والو. مزيان، ماشي مشكل. هاد المستثمرين جاو كيخلصوا. في finalement فاش جينا نشوفوا فين ما كيوحلوا سي احمد، دابا حنا جامعي سير في حالك، ولكن الفلوس خلص. دابا الفلوس ديال الجامعي زوينين، ولكن اسماعيل خايب، اسماعيل خايب، ولكن السي احمد الله يحفظك عاوننا. بحال دابا اسماعيل في الكونغو والحاج في ايران. راه اسماعيل الجامعي ولد السي احمد الجامعي، راه العائلة ديال الجامعي. دابا فاش كان الجامعي حتى واحد ما يعطيه فلوس، ولكن فاش مشى اسماعيل الجامعي عطينا الفلوس. دابا راه الحاج احمد الجامعي راه وصل شي مليار اللي عاطي، خلص هنا وخلص وخلص وخلص. داروا 14 انتداب. انا السؤال ديالي، انتم غارقين ما عندكمش فلوس، شنو الفرقة لعبات مع الوداد؟ ربحت الوداد بالانتدابات ديالها وباللعابه ديالها وداكشي. علاش 14 انتداب؟ علاش؟ هذا هو السؤال. بعض المرات اسئلة ما كتقول الفرقة هي كاينه، ياك ما تلعبوش على البطوله، ما تلعبوا حتى شي حاجه، زيرو. انتم جيتوا باش تحيدوا la masse salariale، نفس la masse salariale هي اللي كاينه، نفسها هي هي. الشركة كيفاش الجامعي الشركة واخدها ودار ليها وفعل لها وترك لها وبغى يهرف عليها. هادو اللي جاو خداو بلاصة الجامعي والشركة معاهم. المهم هو اسماعيل يمشي. قسموا الاسهم، هما قسموا الاسهم بيناتهم. بيناتهم 20 20 10 10. 20 20 وداك الشيء بيناتهم. ولكن ياك كلشي كانوا كيقول لك لا، الجمعيات تاخذ 99. ملي مشى اسماعيل قسموا. يعني مع العلم ان هذا اسماعيل الجامعي فاش جا داك الشيء اللي دار في فريق المغرب فاسي، راه واخا تبغي تمحيه ب gommage ما غيتمحاش. فرقه 5 سنين ولا 6 سنين ولا في deuxième division طلعها في première division، ولات الماس لعبه. عمرك سمعتي الماس في هاد ال5 سنين اللي طلعت لعبه على الطيوح؟ لا. ال troisième quatrième place كضارب، هذا بطوله العربية غاديين، رجعت الماس بلاصتها، الالقاب وداك الشيء. باش تبغي الالقاب خصك تجبد الفلوس. مع العلم انه دابا حنا كنقلبوا على ال terrain. اسماعيل الجامعي صايب الحسن الثاني من فلوس، بغى يلعب في مكناس مشى صايبو من فلوس. داك السعدي صايب ال terrain الثاني ديالو، هذوك sport-études جاب لهم الكيران، ما خلى ما دار معاهم. كتلقى ارحل ارحل وارحل اسماعيل، ها اسماعيل مشى، واجي السي احمد عاوننا عطينا الفلوس، واجي. زعما طريقه ديال التعامل مع واحد السيد اللي عطى الفلوس. وحب الماس سنوات العائلة ديال الجامعي كتعطي. كيفاش كتشوف السيد دوز واحد السنوات، خسر فلوس وتعذب ودار وسمع الهضرة وسبوه وعايروه، كاين عاد شوية climat 5 سنين وحنا صابرين على اسماعيل. 5 سنين وكيجبد في الملاير وصافي عليه. الله الا زوينه، كتجبد الملاير وكتخلص وكتسب في الاخر. ها هما دابا جواد ما عندهمش بيرو اصاحبي، سيناو مع شي وحدين في القهوة quand même اصاحبي. Bureau ولا كري. كنظن المغرب فاسي عندهم مقر. فين اما سيناو؟ فين ياك الجمعيه خصها تدوز الشركة والجمعيه، ها نفس الاسماء، نفس. لا، خصنا وجوه جديده. ها هما القديمه، هما اللي رجعوا جوج ولا ثلاثة جداد، وعاوتاني رجعوا ثلاثة ولا اربعة قدام. Mais bon، شوف، الماس عنده باقي عندهم اتفقوا باش ما يتفقوش. نهار اللي كتكون انت اللي صايق، دابا اي واحد جا ساق الماس، العائلة ديال الجامعي كتعطي، السي احمد، اسماعيل، كلشي كيعطي، كلشي كيعطي. ولكن نهار اللي اسماعيل شد الماس والسي احمد، لا والله ما نعطيهم، خليهم يغرقوا ويبقاو يجبدوا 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 تيسخفوا. ونهار اللي قال لهم انا غنمشي، وعاونا السي احمد واجبد، ها هو دابا واصل معاهم شي مليار السي احمد. فين ما كيدوخوا خصنا عطي، جبد، عطي. ولكن هادو اللي جاو غنشوفوهم بعدا، بغينا نشوفوا هذاك بوزوب، غنسمعوه اشي كلمه، قول لنا اشي كلمه: انا جيت الماس غندير وغنجبد. سمعت شي واحد انت؟ لا. تعرف فيهم شي واحد؟ لا، ما نعرفوش. بالعمات انا كنسمع بوزوبع، حقا بن جلون، حقا فلان. والله ما عرفت فيهم شي واحد ولا سمعت شي. وخرجوا لينا وقولوا لنا حنا اسماعيل الجامعي مشى، حنا جينا، حنا مستثمرين ونجبدوا الفلوس، الماس تواصل، حنا قيمة الماس ونكبروها. إيه انت وزارك وبقاو مخبيين ونقولوا بشوية علينا، ودازت هي هذيك، ما دازتش هي هذيك. وفي الاخر بقى باقي شي واحد يقول لك الجامعي، الجامعي راه مشى عام هادي، مشى الجامعي ومشى الجامعي وعطى مليار. لا، عطاها السي احمد، اسماعيل ما عطاش. سير في حالك انت، سير في حالك. ولكن السي احمد عافاك، الله العظيم.